السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنشوفوا التطبيق ديال المده اللي خديت لكم في الاول ديال الفيديو. غنحتاجوا العقيق المهرس، خديته في اللون الخضر وفي الذهبي، وغنحتاجوا حتى هذا الزمرد، العقيق اللي كيجي في هكا في الخيط. نقدروا هذا اش غنحتاجوا، غنديروا به هاد الشوشات اللي هنايا. غير قبل ما نسى، الا كنتو غديروه بالتنبات ما غترسموهش، ما غطراسيوهمش، غتوصلوا تطراسيو واحد هنا وتحبسوا. كنتو غديروه بالطرس غتطراسيوهم. انا علاش طراسيتهم غندير لكم هذه بالتنبات، وهذه الحصه الجايه ان شاء الله غنديرها لكم بالطرس. قلنا غنحتاجوا كذلك خيط على 4 مشمع في اللون ديال الثوب ديما كنفضل. وهذا الشوشات غنديروا لكم، المهم اللي ما عندهاش هذا غندير لكم غير بالمهرس، وحدا غنديروه بهذا الزمرد، ونزيدوا معاه حتى هاد العقيقات هادو. ماشي ضروريين، انا غير غنعطيكم طرق مختلفه، واللي جاتكم سهله واللي عندكم العقيق غديروا بحال. يلا نبداو على بركه الله. غادي نبداو نخدموا الوريقات هما الاولى. غنخدموه بالعقيق المهرس الخضر وبالذهبي. اول حاجه غندخل الخضر هو الاول، 3 هنايا اختاريت 3، ندير 3 خضر و3 ذهبيين. غير في 3 د العريشات الاولى. مورا غنكمل الوريقه كامله، غنكملها بجوج خضر و3 ذهبيين، او 3 خضر وجوج ذهبيين. غنكملها غير بخمسه ديال العقيقات في العريش كله. غنخدم معكم الورقه الاولى والورقه الثانيه، وباش ما نطولش عليكم الفيديو غنخليكم معاهم. انا مسرعه شويه الفيديو، وغنرجع باش نخدم معكم داك العريش اللي هابط. يلا.
من بعد ما سالينا الوريقات غنخدموا دابا هاد العريش اللي هابط. هنا غنخدموا لكم جوج طرق مختلفه. في الاول غنديروا بديك كنخدموا عقيقه ونقزوا قياس عقيقه، ونمشيو كنخدموا عقيقه ونقصوا قياس عقيقه. فاش غنخدم هكا شويه غتبان لكم علاش كنهضر. وفي النص الاول والنص الثاني غنكمل لكم باللوايه. هو راه فايت سبق لنا درنا الطريقه ديال الخدم ديال اللوايه وديال ليستراس كيفاش تصوبيها بليستراس، ولكن ما فيها باس. انا غنولي نقادها لكم هنايا. اللي ما بغاتش دير اللي ما عجبهاش هاد الديكور بغات دير اللوايه. يلا، وفي الاخر الشوشه انا غنصوبها معكم بجوج طرق مختلفه. نخليكم مع تتيمه. الناس دابا غندوزو نديرو الشوشه. غندخلو الابره من الراس ديال الشوشه اللي غنخدمو. كما سبقت قلت لكم، هادو الا كنتو غديروا التنباس ما غطراسيوهمش. انا طراسيتهم لان كنت باغا نديرها بالطرس. غندير لكم وحده بالتنباس، وهذه ان شاء الله غنولي نديرها لكم بالطرس. وحاجه اخرى، ما تطراسيوش بابيكا كيكون مغلق، طراسيو به مفتوح. دابا غنبداو غنديرو الاولى غنديروها بالعقيق المهرس. غنديرها بنص خضر ونص ذهبي بحال اللي عندكم في الموديل. العقيق نتوما ديك الساعه كتحكموا فيه شحال غتكفيكم. هنا شحال الطول اللي بغيتيو. هنا ندير 8 خضر، ندير 8 ذهبيين. درت 8 خضر 8 ذهبيين. وديك الساعه كتشوفوا واش بغيتو تزيدوا ولا تنقصوا. كتجيو لهنا وتعبروا تشوفوا واش كافي ولا ما كافيش. اش غندير؟ غناخد العقيقه اما في اللون الذهبي. المهم نتوما غتختاروا كما بغيتو. انا غنديرها في هادو ديال الزمرد والاخرى. غنديرها بهذا العقيق الغويط ديال الزمرد ماشي غليظ. غندخل فيها. اش غندير ديما شنو ما كانت الاخرى غنحيدها وغنرجع في هذا العقيق اللي دخلت فيه.
انا ما بغيتش نسرع الفيديو باش يبان لكم داكشي واضح في هاد الشوشات. وضروري الابره تكون رقيقه، لان ما كانتش رقيقه راه ما غتبغيش ترجع لكم، لان ديجا العقيق فيه الخيط وغترجعوا فيه مره اخرى. داكشي علاش الابره خصها ضروري تكون رقيقه. فاش توصلوا لهنا ما تجروش بزاف، انا جيت بزاف يبقى لكم واقف مزيان. هانتوما هاد القياس هكا اللي يجي طايح فيه، وكنوليو نردو الخيط منين خرجنا. هانتوما دابا غنخدم معكم سميتو بالزمرد. حتى هو غنشوفو واش كيبان بعدا في الكاميرا. وحتى هو نيت غنشوفو القياس اللي بغينا الطول غنعمروه بالعقيق. والرشمانه غنخليها لكم، ما نسالي غنخليها لكم في الاخر الفيديو. ديما كتجيو تشوفوا واش العقيق كافي ولا لا، بغيتيتو قياسكم ديك الساعات. ونفس الطريقه باش خدمت هذا غنخدم اي عقيق بهاد الشوشات، اي عقيق يمكن لي نخدم به هذا الطريقه هذه. كنشوف الطول اللي بغيت كنحيد العقيقه. المهم اما ديروه كله هكا اما تزيدوا له هذه في الاخر. هذا العقيقه هذه ديك الساعه كيبقى لكم اختيار. انا غنخليها غير هكا، غنحيدو ديما العقيقه الاخرى وغنرجعوا فين دخلنا. غنوليو نرجعوا كاع العقيقات اللي دوزنا ونرجعوا فيهم، غنحيدو غير العقيقه الاخرى. هانتوما كنتمنى يكون واضح. الا عمرات الابره كتحيدوا هذا وتوليو تزيدوا. هانتوما حتى كنساليو العقيق كله بهذه الطريقه. هذا ساهل، هذا كنشدو غير في الاخره وكنمشيو كنجر. هانتوما هكا، وديما كنخليوه شويش مطلوق، لان الا زيرنا بزاف ما غاديش يسميتو غيبقى واقف، ما غيجيش مهدلب. هكا بهذه الطريقه غندخل الخيط. اوبس، هانتوما شتيه بجوج طرق مختلفه. اما ديروه غير بهذا كيبان لي. هانتوما قلنا اما غتخدموه بالعقيق المهرس كله بمهرس، تقدروا ما ديروش حتى هذه في الاخر، اما غتخدموه بهذا بالزمرد. ديك الساعات كيبقى لكم الاختيار. وديما ما تزيروش الخيط مزيان باش يبقى هكا هابط،
يلا كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم واستفدتوا من الطرق اللي عطيت لكم ديال التنباس. يلا الى فيديو مقبل ان شاء الله.